انت اكثر شخصية على مواقع التواصل الاجتماعي تحمل الكثير من الانتقادات والغلط والافشار. اي طبعا، غير عندهم جيوش الكترونية تشتغل. زين، اني مقابل. تتوقعين اليوم اني اتنمر على تيسير بدون سبب؟ دافعته حبيبته او دافعته مطربه مصادقها المخرج. هو وسط فني، والله قاعد وياه، ياكل ويشرب وياه، من مات يحكي عليه. هذا وسطنا الفني. زين، انت تقولين انه انا كنت ارقص. اغني وارقص وامثل. تيسير، يعني طفولتك مأساوية. اروح للمدير اقول له: ست، والله ما عندي فلوس، بس اخذوني وياكم. اليوم ممكن انه اطلب من تيسير تنازل معين، حتى وان كان هذا التنازل جنسي. يعني اليوم اي طبعا، طلبوك سابقا. سويتي قعدات خاصة؟ كل شيء بها القعدة الخاصه، احتمال يخدروها، يصوروا لها فيلم كامل ويقول يا ابو فلان هاي سكران. ولدك يفتخرون بيك؟ تعرف ابني شو يقول لي؟ يقول لي: ماما، اللي تحكي عليك ادخل عليها بالتعليق تفتح لي كاميرا ربها ما خلقها. ما شاء الله، وشمك حلو، اقدر اشوفه؟ الفنانة لازم تكون فريخ. No pain.